الأقصى ينادي كل المسلمين ويقول لهم: يا أمتي تعالوا حرروني، نستقبل المسلمين محررين، فالأقصى مهدد يهدده القطعان، يريدون أن يهدموه، ولا يحمل الأقصى زيارات تطبيعية أو زيارات تعاونية أو تنسيقات أمنية. الأقصى يريد جيوش تركية. بارك الله المسلمين جميعا. تبلوا بالقليل من القليل، تبلوا بالقليل من القليل، وهي الزاد للسفر الطويل، وهي الزاد للسفر الطويل.